كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم 5 بصحه جيده ان شاء الله. فيديو جديد ونهار جديد. كي دايرين مع رمضان؟ كي دايرين مع الصهودات؟ هاد الايامات الصراحه تحرك واحد الصهد بزاف بالنهار، تيكون الحراره بالنهار وفي الليل تيتحرك واحد البرد ثاني قاسح. الحمد لله على كل حال، اللهم اجعل مغفره للذنوب. كي دايرين مع الحجر الصحي؟ باقي ملتزمين؟ باقي قاعدين في ديوركم؟ نتمنى انكم تكونوا باقيين ملتزمين وانكم باقيين قاعدين في ديوركم. الحمد لله واخا الحالات تيتزادوا، ولكن الحمد لله حتى المتعافون نتاهما كيتزادوا والحمد لله. وعلى كل حال اللهم ارفع عنا هذا البلاء وحفظ اي واحد، وحفظ الناس مساكن اللي خدامين والناس اللي كيسهروا على الراحه ديالنا. المهم البنات، اليوم هذا النهار هذا جيت نشارك معكم. غادي نصاوب هكا فطوري، غنصاوب واحد الكغاطه ان شاء الله تيجي زوين، وغادي نصاوب واحد الفطائر. قلت علاش ما نشارككمش معكم البنات، نشارك معكم هكا النهير ديالي اش غندوز في الفطور. وها نتوما معايا غادي ندوز دوكا. اول حاجه غادي نعجن الفطائر هما الاولين، نخليهم يرتاحوا. وها نتوما معايا، خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. المهم البنات، اول حاجه كيف قلت لكم غادي ندير هي انني غادي نعجن العجينه ديال دوك الفطائر اللي قلت لكم. هاد الفطائر تتبوا البنات غير في المقله، ماشي في الفران، ماشي شي حاجه، المهم كتبوا غير في المقله. المهم هنايا عندي الدقيق، عندي كاس ديال الفينو وثلاثه الكيسان ديال الفرش. ديما البنات الفرش يغلب على الفينو. عندي هنايا معلقه صغيره ديال سنيده، معلقه صغيره ديال الخميره حبيبات، هنايا الملحه حتى هي واحد المعلقه صغيره، وهنايا عندي النشا البنات. النشا في العجينه ديال الفطائر وداكشي كتهشهم تجيبهم صراحه زوينين. وعندي هنايا الزيت غادي ندير تقريبا واحد 2 معالق كبار صافي، والماء دافئ باش نعجن العجينه. المهم غادي نخوي هاد النواشف هادو، غادي نخوي كيف قلت لكم الزيت واحد 2 معالق كبار صافي. غادي نخلطهم تنسجم هاد الزيت مع هاد المكونات صافي. من بعد غادي ندوز هنايا الماء دافي باش نعجن العجينه ديالي. عجينه عاديه غادي تكون عجينه عادي، وندلكها واحد شويه مزيان هكذا تدلك، ونخليها من بعد ترتاح. البنات هاني بعد ما دلكتها كيف كتشوفوا دلكتها مزيان. المهم تكون العجينه انها تكون رطبه وما تكونش كتلصق في اليد صافي. البنات غادي ندهنها بواحد شويه ديال الزيت، واحد شويه هكذا ندهنها بها، ندهنها مزيان، وغادي نغطيها وغادي نخليها ترتاح. بعد غادي ندوز نوجد الحشوه. نتوما خليوكم معايا صافي. البنات هنا بعد ما خليت العجينه ديالي كترتاح، هنايا كنوجد الحشوه ديال العماره باش بغيت نعمر هذوك الفطائر اللي قلت لكم. هنايا عندي ما شاركتش معكم فاش قطعت الخضره. المهم عندي هنايا البصله، الفلفله خضراء، الفلفله حمراء والفلفله صفراء، وعندي خيزو، عندي كرعه خضراء، وزدت عليهم دابا الكفته صافي. هي غتشحر ان شاء الله تبرد لما ترتاح ليا العجينه. المهم في التوابل غادي ندير فيها هكا واحد معلقه صغيره ديال الابزار،
المهم عينكم ميزانكم، انا كندير عيني ميزاني. وغنجيب واحد شوي ديال السكنجبير غير رشه، وغادي ندير الخرقوم واحد راس ديال معلقه صغيره صافي. وغادي ندير فلفله حمراء معلقه صغيره صافي. وغادي نضيف الملحه حتى حسب الذوق صافي. غادي نخلط هادشي مزيان حتى طيب ديك الكفته مزيان، وغنبقى نديرها كدا باش تفرطس باش كتجي الكفته كتجي مزيانه. صافي غادي تبقى تشحر ليا هنايا مزيان حتى طيب الكفيته والخضيره. هذا غير الخضره كطيب خصوصا فاش كتكون بحال هكذا مقطعه رقيقه. الصراحه انا قطعتها بداك الهشوار اللي كنت شاركت معكم، الصراحه وليت ما كنستغناش عليه، اي حاجه بغيت نقطع كنقطعها فيه. حتى هنايا عندي لاصوص طوماط كطيب الكغاطه اللي قلت لكم غادي نوجد معكم. هنايا مطيشه حتى هي راه طحنتها في الهشوار، وانتم كيف كتشوفوا بحال محكوكه في الحكاكه الرقيقه، وهي راه غير مطحونه بداك الهشوار. هنايا عندي البطاطا كتسلق حتى هي على حساب كيف قلت لكم، على حساب الكراطه اللي غنوجد بلاصوص طوماط والكفته والبطاطا. ونخليكم معايا حتى الاخر ديال لا فيديو باش تشوفوا الكراطه. الصراحه تيجي بنين. هي الحشوه راه صافي راه قربت طيب. صافي من بعد ما طيب غادي نطفي عليها ان شاء الله ونرجع باش نشكل معكم الفطائر. خليكم معايا حتى الخارج ديال الفيديو. صافي البنات هي الحشوه ديالي من بعد ما طبت، ها هي طبت كامله صافي. طفيت عليها دابا البوطه وغادي نزيد عليها هكذا الزيتون مقطع صافي. وغادي نخليها دابا تبرد هكا، نخلط فيها الزيتون وغادي نخليها تبرد على جنب، وغادي ندوز باش نشكل معكم الفطائر اللي قلت لكم. صافي البنات ها هما ديك العجينه شكلتها هكذا كويرات، يكونوا في القياس بيكونوا كبار ما كانوا صغار. عندي هنايا الفرماج ديال الساندويتش اللي غادي ندير لهم ان شاء الله في الداخل ديالها. هنايا الزيت باش غادي نورقهم هكذا، وهنايا الحشوه اللي وجدت معكم. المهم اول حاجه غادي ندهن هنايا بالزيت، غندهن الخامه بالزيت. غادي نمشي لاول كويره درت وغادي نقرصها بهذا الشكل بحال تتقرصوا مسمانه ولا ما نقرصها على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نجيب الحشوه ديالي غادي نحطها غير في النص، نحط الحشوه غير في النص. دابا غادي نجيب فرماج ديال الساندويتش غادي نقسمو بحال هكذا وغادي نحطو لها هكذا في الوسط مع هذا الشكل هذا. ومن بعد غادي نرد هذا النص هذا كيف كتشوفوا على هذا الشكل، نردو النص على النص وندير لها هكذا شويه بالسطوعه. ممكن ندير لها غير هكذا بالمعلقه غير باش تلصق لينا العجينه مع اختها. المهم ديجا انا راه درت المقله كتسخن. نتوما البنات كيف كتشوفوا على هذا الشكل هذا. المهم نحاولوا نلصقوا هاد العجينه هكذا مزيان باش ما تحلش لينا الا كطيب. صافي على هذا الشكل هذا. صافي البنات وغادي نرش المقله ديالي، ها هي سخنات، غادي نرشها هكذا بالزيت صافي. وغادي نبدا نطيب الفطائر ديالي عادي. نتوما نقرب لكم باش تشوفوا. نتوما على هذا الشكل هذا غنبدا نستمر هكذا حتى نطيبهم كاملين. المهم هكاك غندير كاملين حتى نكملهم. انتما خليكم معايا.
البنات هي البطاطا من بعد ما دارت ما تسلقات. ضروري البنات تمعسوا البطاطا ما حدها سخونه باش تمعس لكم مزيان، حيت الا فاتت بردات ما غاديش تمعس لكم بسهوله. نتوما البنات صافي غادي نستمر هكذا نمعس البطاطا، من بعد غادي نرجع لكم ان شاء الله. صافي البنات هي البطاطا من بعد ما تمعسات مزيان، كنزيد على واحد شويه ديال زيت العود، زيت البلديه واحد شويه، كنزيد على واحد الفرماجه. المهم انا ما كثرش الفرماج حيت باقي غادي نزيد البيشاميل. صافي تنمعسوهم هكذا مزيان مع بعضياتهم، تنخلط ديك الفرماجه مزيان مع البطاطا مع ديك الزيت. غادي نزيد عليها الملحه، راه تسلقات البنات بالملحه، ما نعاودش نزيد الملحه. غادي ندير واحد شويه ديال الابزار وصافي. صافي وغادي نخلط مزيان مع هاد الفرماجه والزيت تيتمعسوا مزيان معها. صافي البنات كيف كتشوفوا البطاطا راه كتولي كتجمع مزيان. صافي البنات هي تخلطات ليا كاملها. صافي غادي نخليها دروكا على جنب، وغادي ندوز ان شاء الله باش نوجد معكم من الكغطان اللي قلت لكم. صافي البنات هنايا جيت نوجد الكغطان. المهم انا غادي نديرو غير في هذا المول هذا صغير حيت بغيتو غير هكذا الفطور. غادي نهز اول حاجه هي البطاطا اللي وجدت معكم، غادي نفرشها هكذا في القاع هكا ديال المول. غادي نسرحها كامله مزيان. كتشوفوا البطاطا كتبدا كتلصق ملي كتبرد كتولي كتلصق، وزياده على داك الفرماج هو اللي كيجعلها كانها كتبدا كتلصق حتى هذيك. صافي كيف شفتوا غادي نوزعها مزيان هكذا في القاع ديال المول. صافي من بعد غادي ندوز نخوي فوق هاد لاصوص اللي وجدت معكم ديال لاصوص طوماط مع الكفته، حتى هي غادي نسرحها هكذا. غادي نعاود نكمل على نفس الشكل حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي ديال البطاطا. غادي نعاود نحط البطاطا. صافي من بعد البنات من درت البطاطا الطبقه الثانيه ديال البطاطا وعاد عاودت درت لاصوص. هنايا عندي البشاميل غادي نوزعو عليها هكذا من الفوق. على هذا الشكل. صافي غادي نجيب الفرماج غادي نحكو عليها هكذا من الفوق. نحكو عليها هكذا الفرماج هكذا من الفوق. صافي من بعد غادي ندخلها للفران. انا درت فرماج موتزاريلا. صافي هكذا كامل هكذا من الفوق، ومن بعد ما حطيت فوقها الفرماج. صافي دابا غادي نخشيها في الفران غير يذوب الفرماج كتعرفوا انا راه كلشي طايب، الكفته طايبه، البطاطا طايبه، كلشي طايب، غير يتحمر لينا شويه د البيشاميل ويتحمر لينا الفرماج ويذوب. صافي وغادي نخرجوها. هذا اسهل كراطه ممكن انكم توجدوه حتى للدقيقه 90. صافي البنات هما هاد جوج وصفات اللي وجدت معكم، هما لي كريب هادوك الفطائر عفوا الفطائر اللي وجدت معكم. هانتوما كيف كتشوفوا كيف تيجيو من الداخل.
ثم كي كتجي العجينه ديالهم انها رطيبه كيجيو هشاش ومولقين. غنعاود نحل معكم واحده اخرى. هانتوما كيف كتشوف كيف تيجيو هانتوما هشاش صراحه كيجيو بنان. ديجا راه ولادي دروكا راه كلاو منهم ولدي تياكل ويجي يقول لي ماما زوينين ماما زوينين. صراحه انا مرفه تنصاوبهم لهم ماشي غير في رمضان، بدخلت تنصاوبهم حتى في الكاسكروط تيجيو زوينين هكذا. وهنايا الكغاتان ديالي ها هو راه دغيا دخلته الفران دغيا غير تحمر البيشاميل ولا بالفرماج. هانتوما كيف كتشوفوا كيف تيجي. ممكن انكم تاكلوه هكذا بالفرشيطه اولا تاكلوه بخبيز. صراحه كيف باش ما كليتوه الصراحه تيجي لذيذ وزوين. المهم تشوفوا انا حطيت لهم الفوق واحد التبصيل. نصيحه لبعض الاخوات اللي تيقولوا انه الليمون والدجاج تيجبدوهم وكيطرطقوا ليهم، هو انه كتجبديه سخون من الفران وكتحطيه فوق الرخامه تكون بارده اولا تكون فيها شويه الماء اولا شي حاجه. هو من الاحسن الا خرجتي مول الدجاج حطيه فوق طبصيل واحد اخر اولا فرشي ليه شي فوطه اولا شي زيف هكذا يكون مغليظ عاد حطيه فوق الرخامه. المهم بنعطيكم هذه النصيحه هذه لان بزاف بعض الاخوات شفتهم في هذا كيطرطقوا لهم الليمون ديال الدجاج وقلت علاش ما نعطيكمش هذه النصيحه. المهم هذا هي الفطور ديالي المتواضع البنات. صافي البنات هذا هو الوصفات جوج وصفات اللي وجدت معكم في هذا النهار هذا. الصراحه انا من داك النوع اللي ما كنبغيش الحاجه انني نوجدها كثير ونحطها في الثلاجه او نحطها في الكونجيلاتور ونبدا نجبد ونسخن وناكل. الصراحه ما كتعجبنيش بتاتا. انا الصراحه الماكله الا باتت ما تتعجبنيش داكشي باش انا ماشي تشيت لي الماكله وترميها، لا انا كنطيب داكشي اللي غادي ناكل في داك النهار. الصراحه ما كيعجبنيش نجبد الماكله ونسخنها وناكلها او نطيب داكشي كثير ويبقى ليا. كنطيب الصراحه كيف كتشوفوا دائما انني كنطيب داكشي قليل داكشي اللي عارفه انه تيكفيني انا ووليداتي والزوج ديالي. صافي داكشي اللي غيتكال وصافي ما نبدلوش. الصراحه التبدير وداكشي طيب بزاف وتوجد داكشي كثير وداكشي هكا وتبقى الحاجه تكال والحاجه طربه لا حشومه. هاد الضياع والتبجير ما تيبغيهمش لا الله ولا عبدو. المهم هادشي اللي كاين البنات. هذا هو الفطور ديالي المتواضع جدا جدا جدا. وبغيت نقول واحد الكلمه للناس اللي تيخليو لي لايك زوينين لي لايك والناس اللي تيخليو لي كومونتير. بزاف الناس صراحه تيخليو لي كومونتيرات زوينين وبزاف منهم تعرفت عليهم عبر اليوتيوب. كنقول لهم شكرا لكم بزاف وشكرا للناس اللي كيدعموني عارفين راسهم محسوبين لرؤوس الاصابع. صراحه لهنا خدتكم عليا كاملين وشكرا لكم وما تنسونيش من لي لايك ولي كومونتير زوينين بحالكم. الى اللقاء الى فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.